الناس اللي بغات تفرج في المنتخب الوطني وبغاو يتفرجوا في قناة TNT، ها كيفاش غتقادو التلفازه ديالكم smart وغير ب5 دراهم. شنو غتحتاجو؟ غتحتاجو هاد ال pièce هادي، كدير 5 دراهم عند droguerie، سميتها switch. كتمشي عندو كتقول له بغيت ديك ال pièce اللي كتدخل فيها الكابلي ديال ال parabole، والجهة الاخرى كيكون فيها الراس ديال l'antenne. هادي ال pièce متواجدة عند اي droguerie او اي محل اللي كيبيع البارابولات. ال pièce ديال ال parabole الثمن ديالها ما كيفوتش 5 ديال الدراهم. كتشريوها وكتركبوها في البلاصة ديال الخيط ديال ال parabole. كتحيدو داك l'écrou اللي كيكون داخل في التلفازه اللي فيه الكابلي هنايا، هاد البلاصة اللي كتشوفوا فيها، كتركبوا فيها هذيك ال pièce اللي شريتو 5 دراهم وتركبوها في بلاصتها، في بلاصة l'antenne. الشكل ديالها كيكون هكا: الجهة الاولى داخل فيها الكابل ديال ال parabole، الجهة الثانية كتدخلوها في التلفازه في الجهة l'antenne كما كتشوفوا. هي اللي ما يعرفش ديك البلاصه، هي راه كاينه الجهة ديال ال parabole اللي كيدخل câble ال parabole، حتى الجهة ديال l'antenne. دابا كتمشيو برا او للسطح، البلاصة اللي عندك الطبسي، كتحيد هذاك الكابل ديال ال parabole، كتحيدو بدنا الراس بهذا الشكل، وكتحيد هذاك ال vis اللي كيكون تما، وكتحاول تحيد دوك الشعيرات اللي كيكونوا تما، تحيدهم ما يقيسوش الكابل. صافي، وخليه هكا خاوي، ما دير حتى شي حاجه، خليه هكا في الهواء. غتمشي للتلفازه ديالك، غادي تبدل، تدخل للميني وتمشي la chaîne كما كتشوفوا. غادي تدخل تمشي chaîne وغتبدل من ال satellite لواحد الحاجة سميتها air او الهواء هكا. صافي، في البلاصة كتخدم لكم القنوات ديال TNT. voilà، كما كتشوفوا في هذا الفيديو، هي هذه الاولى TNT، وكاين حتى 2M TNT. ها هي كما كتشوفوا 2M TNT. ممكن يخدموا مزيان. باش تحاولوا تفاداو شوية ديال التشاش، انك تسكوتشي هادوك ال pièce اللي لصقتها ب5 دراهم، حاول دير لها شوية ديال السكوتش باش ما تبقاش تهزز، تفادى انه يكون بعض المرات تشاش. انا راه جربتها، طريقه مجربه 100%، خدامه جميع قنوات TNT. تقدروا تفرجوا في الماتشات المنتخب او لا في الماتشات اللي راكم كلهم القنوات المغربية TNT. ما غتحتاجش تشري antenne او اي حاجة بثمن مكلف.